بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنعملها هيبقى معانا قطعة قماش زي اللي هنقوم برسمها حالا. قطعة قماش دي قطعة عبارة عن بطان، فهيكون ارتفاعها معانا من 20 سنتي ل 25 سنتي على حسب السقوط اللي احنا عايزينه في البطانة بالظبط. وهيبقى طولها 3 متر، هنشرح على 3 متر. والقاعدة اللي هنستخدمها ان شاء الله يعني ايه نقدر نطبقها على 3 متر 40، 3 متر 50، 2.5، 2 متر، على اي قياس يعني احنا عايزين نشتغل عليه. ده الجراب. طبعا كل رسمة باللون بتاعها، يعني الرسمة البطانة بالاحمر، كتبت لكم القياسات بتاعتها بالاحمر علشان ما يختلطش عليكم الامر. والجراب بالازرق كتبت لكم الكلام الخاص بالجراب باللون الازرق علشان برضو ما يختلطش عليكم الامر. يبقى احنا دلوقتي معانا قطعتين، قطعة بطانة وقطعة للجراب. قطعة البطانة 20 سنتي او تزيد قليل، وقطعة الجراب دي على حسب قطر الماسورة اللي احنا بنشتغل عليها. علشان نحدد المساحة اللي هنشتغل عليها او علشان نحدد عدد الفستونات اللي احنا هنشتغل عليها، هنبدأ نقسم القطعة اللي هي باللون الأحمر اللي هي قطعة البطانة. لو أنا عايز مثلا 5 فستونات هقسم 3 متر على 5 فستونات. لو أنا هعمل 4 فستونات هقسم 3 متر على 4 فستونات. لو أنا عايز 6 هقسم 3 متر على 6 فستونات. يعني عايز كتير عايز قليل، المهم ان انا في الاخر هقسم 3 متر اللي هي المساحة الكلية، سواء كانت 3 متر او 4 متر. هقسم المساحة اللي معايا على عدد الفستونات اللي انا محتاجه. 300 على 6 بيديني 50 سنتي. طيب لو 300 اللي هم 300 سنتي على 5 هيديني 60 سنتي. 60 60 60 60 60 في 5 خانات هيبقى معايا 3 متر. كده نكون حددنا عدد الفستونات اللي معانا. وهنعرف هنحدد فتحة الحوض ازاي. هنحدد فتحة الحوض باننا هنضيف 7 سنتي على قياس كل فستونة. كل فستونة بتساوي معاها كام؟ 60 سنتي زي ما هو موجود امام حضراتكم على الشاشة. الفستونة اللي معايا فتحة الحوض بتاعتها بتساوي 60 سنتي، هزود عليها كام؟ 7 سنتي. اذا 7 سنتي زائد 60 هتساوي معايا كام؟ 67 سنتي. ولتكن دي قطعة القماش. هنقوم برسمها كالتالي، وهنوضح دلوقتي الرسم ده هيدل على ايه. زي ما حضراتكم شايفين ده شكل الفستونة على المطبوع. هي تبقى فستونة صغيرة جدا. هنحسبها مع بعض. 60 سنتي زائد ال7 سنتي اللي انا هزودهم على فتحة الحوض، يبقى 60 زائد 7 سنتي بتساوي ادي 60 زائد 7 سنتي هتساوي معايا كام؟ 67 اللي هم دول 67. طب ال67 دول عشان احنا هنشتغل على القماش مطبوع نقول على 2 هتساوي معايا كام؟ 33 ونص. يبقى فتحة الحوض بتساوي معايا 33 ونص. اذا الجزء ده هيساوي معايا كام؟ 33 ونص. 33 ونص. تمام. بعد ما عرفنا قياس فتحة الحوض هنعرف القائم بتاع الكسرات. هنتعرف على القائم بتاع الكسرات على حسب عدد الكسرات اللي احنا محتاجينها. انا محتاج في الموديل ده 4 كسرات، يبقى 4 كسرات. الاول نحدد كده على فتحة الحوض علشان لما ننتقل لقائم الكسرات ما يبقاش فيه ايه خلط. يبقى عندي قائم كسرات فيه 4 كسرات. قائم الكسرات انا محتاج اعمل 4 كسرات. 4 كسرات هضربهم في 14 سنتي هيديني 4 في 14 بتساوي 56 سنتي. نتأكد على الآلة. هنقول 4 في 14 هتساوي 56 سنتي. يبقى القائم بتاع الكسرات هيبقى طوله
من طوله 56 سم. ليه؟ لان انا محتاج 4 كسرات. الكسرة بتاعتي هتبقى 14 سم، ب4 في 14 هتساوي معايا 56 سم. دلوقتي هننتقل للقائم المغلق. القائم المغلق هيساوي معايا، الاول هنحدده الاول علشان نعرف الزيادة اللي هنحطها قد ايه. القائم المغلق هيساوي معايا قائم الكسرات زائد 25 سم، وال 25 سم هيبقوا من النقطة دي، هيبقوا من النقطة من تحت من عند الخط ده. يعني القائم بتاع الكسرات 56 سم، هنزود على القائم بتاع الكسرات 25 سم، هيساوي معايا كام؟ 56 زائد 25 هتساوي 81 سم. 81 سم. يبقى قائم الكسرات 56 سم، هنزود عليه 25 سم، هيبقى القائم المغلق معايا هيساوي معايا 81 سم. طيب احنا حددنا فتحة الحوض فوق 33 سم ونص. طيب الزيادة اللي هتبقى اسفل قائم التكسير هتبقى قد ايه؟ هنزود 7 سم. يبقى هنقول 33 ونص اللي هم فتحة الحوض، 33 ونص زائد 7 سم هتساوي 40 سم ونص. يبقى القائم بتاع الكسرات هيزيد من تحت، اللي هو القائم المقابل لفتحة الحوض هيزيد من تحت 7 سم. 7 سم زائد 33 اللي هم فتحة الحوض 33 ونص هيساوي معايا 40 ونص. تلاتة وتلاتين ونص زائد 7 سم بتساوي 40 ونص. يبقى انا كده حددت فتحة الحوض 33 ونص على المطبوق. هزود من تحت من عند النقطة ديت، هنزود من تحت 33 ونص، هنزود من تحت على 33 ونص 7 سم هتساوي معايا 40 ونص. يبقى انا كده حددت الفستونة اللي انا هشتغل عليها. طبعا الجزء اللي تحت ده مش هعمل فيه دوران، هعمل فيه خط مستقيم يجي من اسفل نقطة لقائم التكسير لحد اسفل نقطة في القائم المغلق بالشكل اللي حضراتكم شايفينه ده. طبعا هعلم لكم الجزء اللي هيتقص بالازرق ده، الجزء اللي هيتقص، ودي الفستون. يا رب الشرح يكون واضح. فاضل نقطة مهمة جدا وهي نقطة التجميع، سهلة ان شاء الله وهنشرحها في ثواني، فابقوا معنا. ودلوقتي هنقوم بفرد الفستونة، وهنجيب فستونة كمان اختها معاها ونخيطهم في بعض بالطريقة اللي حضراتكم هتشوفوها دي. ادي الفستونة دولت فستونتين اتنين جنب بعض بالقياسات طبعا اللي احنا تعرفنا عليها. الفستونتين دول هنحدد العلامات بتاعة الكسرات بتاعتنا في المنتصف بالظبط زي ما حضراتكم شايفين. ادي 1 ادي 2 ادي 3 ادي 4، 4 كسرات. عند فتحة الحوض 7 سم. ده طبعا بعد ما نخيطهم على مكنة الخياطة هنخيط ال5 فستونات كلك في بعض. بعد ما نخيطهم كلك في بعض من عند مكان الخياطة هنقسم الكسرات بتاعتنا وهنجمع تجميع الملس. لو كنتوا عارفين تجميع الملس بنعلم في المنتصف الكسرات بتاعتنا وبعدين نجمعها بفارق من 3 ل 4 سم. 3 سم حلو قوي، هنسيب 3 سم ما بين كل كسرة وكسرة. بعد ما قمنا بخياطة الفستونات ال5 في بعض من قوائم الكسرات، سبعة سم فوق و7 سم تحت، وبقت ال3 كسرات 14 سم. وطبعا هنعلم كل قوائم التكسير بالطريقة اللي حضراتكم شفتوها دي. رب اكون افدتكم ودعواتكم
دمتم في امان الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.